بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، تلاميذ سنة الأولى إعدادي. مرحبا بكم في هذا الفيديو الذي سأخصصه إن شاء الله لتصحيح المراقبة المستمرة الثانية مادة الفيزياء والكيمياء بالنسبة للدورة الأولى. إذن نلقي نظرة على محتوى المراقبة المستمرة. طبعا قلت المراقبة المستمرة الثانية الدورة الأولى، إذا محتواها في المتناول وشامل لدروس طبعا التي درسته. Alors exercice 1 8 points. Complétez les phrases suivantes. أكمل الجمل التالية. On symbolise la masse volumique par. نرمز للكتلة الحجمية V. طبعا الكتلة الحجمية نرمز لها ب ρ. Alors on symbolise la masse volumique par le symbole ρ. Alors والشبيه P comme ça. L'unité internationale de la masse volumique est. الوحدة العالمية للكتلة الحجمية هي سنتيمتر، هي جرام par سنتيمتر كيب. جرام par سنتيمتر كيب، يعني الجرام على السنتيمتر مكعب. La pression atmosphérique الضغط الجوي se mesure par يقاس بواسطة par un baromètre، يقاس بجهاز البارومتر. Alors la pression atmosphérique الضغط الجوي se mesure par un baromètre et la pression d'un gaz se mesure par un manomètre. إذا طبعا الضغط الجوي la pression atmosphérique يقاس بواسطة البارومتر، في حين أن ضغط الغاز طبعا المحجوز le gaz enfermé ou bien emprisonné se mesure à l'aide d'un manomètre. Alors lorsqu'un corps cède de sa température, alors lorsqu'un corps cède de chaleur, sa température augmente. إذا ملي كيكون عندنا شي جسم وكيكتسب الحرارة، شنو كيوقع؟ لا تمبيراتور ديالو كتزاد، سا تمبيراتور augmente. Alors lorsqu'un corps cède de chaleur, sa température augmente. Complétez les schémas suivants. Alors عندنا هاد les molécules ou bien هاد les particules. alors هنا ملي كيكون عندنا كيكونوا متقاربين كنقولوا سي ليطا سوليد ملي كيكونوا متقاربين سي ان كور سوليد كومباكت. وملي كيكونوا على هذا الشكل يعني بريسك يعني بحال هادو، ولكن ما كيكونوش هادو متراصين. لاحظوا معايا التنظيم ديالهم، هادو ما منظمينش. alors سي ليطا ليكيد، لان هذوك لي بارتيكول ديال الليكيد كيتحركوا، في حين لي بارتيكول ديال السوليد كيكونوا ثابتين. اي هنا ملي كيكونوا متفرقين سي ليطا غازو، سي ليطا غازو. ليطا غازو كيكونوا هذوك لي بارتيكول ديال الموليكولير ديالها كيكونوا مفرقين وكيكونوا في حركه او موفمون. On repère à l'aide d'un thermomètre. Thermomètre, c'est un appareil qui mesure la température. Les températures de trois corps A, B, C. On obtient les indications suivantes. Alors, je donne un thermomètre وقسنا درجة الحرارة ديال 3 كور، le corps A, le corps B, le corps C. وحصلنا على الإشارات التالية. Alors, détermine la chaleur. Je m'excuse. Déterminer la température pour chaque corps. يعني غنحددوا la température يعني درجة الحرارة ديال كل جسم.
concernant le premier corps A, alors شحال درجة الحرارة. alors قبل ما نحدد درجة الحرارة خصني نحدد هاد لي دوغري. alors هنا عندنا 38 وهنا 39، يعني هاد لي بتيت دوغري هادو كيعطونا واحد 0,1 38,1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 alors 39. alors كل وحدة هنا كتساوي 0,1. alors بالنسبة هنا 30 وعندنا 4 degrés 1 2 3 4. alors concernant le corps A, sa température est 38,4 degrés. 38,4 degrés. Bien sûr, Celsius. Degrés Celsius. Voilà. En virgule. Concernant le corps B, on a 10 et 20. C'est-à-dire que chaque gradation, alors لابد نعرفوها كنشدو هادي ونقسم من هادي. شحال هي 10 وكنقسمو على هاد لي بتيت غراداسيون. عندنا 10 10 على 10 هي واحد. Alors on a 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Alors la température de le corps B, c'est 17 degrés. C'est 17 degrés Celsius. 17 degrés Celsius. 17 درجة Celsius. Voilà. Concernant le corps C, alors on a 20 et on a 30 بحال هادي. عندي من 20 حتى 30. alors كل وحدة هي واحد. 20 21 22 23 24 25 26 27 28. alors c'est 28 degrés Celsius. 28 درجة سيلسيوس. alors نعاود نذكر ما نتقولبوش هاد لي غراداسيون هادو، نشدو هاد القيمة هادي ونقصو منها هادي. كنشد ما بين جوج ديال لي غراداسيون باينين، الكبيرة كنقص منها الصغيرة وكنقسمها على هاد لي غراداسيون هادو. alors هنا عندي 39 ناقص 38 هي واحد، غنقسمها على هادو اللي هما 10 عطيني 0.1، يعني كل تدريجة صغيرة هي 0.1. نفس الشيء 20 ناقص 10 هي 10 وغنقسمها على 10 هي واحد، يعني كل تدريجة كتعطيني واحد. alors indique la valeur de la pression enregistrée sur le manomètre. indique la valeur de la pression enregistrée sur le manomètre. alors كنت نسيت ما درتش لكم la valeur. alors indique la valeur de la pression enregistrée sur le manomètre. alors اش داز المانومتر هاد la valeur ديالو هي شحال. alors P كنعرفوا la pression symbolisée par P égale à 10 bar. alors la valeur indiquée par le manomètre est 10 bar. puis convertir la valeur en hectopascal et en pascal. convertir la valeur en hectopascal et en pascal. voilà. alors on a P égale à 10 bar. alors باش كنحول هاد لا فالور لهكتوباسكال tout simplement كنضرب في 1000. alors هي 10 هكتو باسكال. وباش كنحولها من الهكتوباسكال لباسكال كنضرب في 100. alors هي ايكالا غنضرب في 100 هي ديجا عندي 4 ديال الزروات غندير جوج زيروات هي 1 مليون باسكال. نعاود. alors convertir la valeur en hectopascal et en pascal. قلت كنشد هاد لا فالور P égale à 10 bar. باش نحولها لهكتوباسكال غنضرب في 1000 هي 10000 هكتوباسكال. وباش نحولها من الهكتوباسكال لباسكال غنضرب في 100 هي 1 مليون باسكال. comment varier le volume et la pression d'air emprisonné lorsqu'on. alors comment varier كيف يتغير le volume الحجم et la pression lorsqu'on prisonne de l'air en prison lorsqu'on pousse le piston.
الوغ لا مشينا ودفعنا هاد البيستون، كل ما دفعنا البيستون كل ما دفعناه شنو كيوقع؟ لو فوليوم ديمينوي et la pression augmente. Deux points, le volume diminue et la pression augmente. Le volume diminue et la pression augmente lorsqu'on pousse le piston. une fois دفع داك البيستون عرف ان الفوليوم راه غينقص، طبعا راه البيستون غيجي هنا وهنا لا بريسيون غادي تزاد. lorsqu'on tire le piston، alors شنو كيوقع lorsqu'on tire le piston؟ le volume augmente et la pression diminue. كيوقع ثاني العكس. الوغ انا ملي غادي نجر هذاك البيستون الفوليوم راه غادي تزاد ولكن لا بريسيون راه غادي ينقص. كنعرفوا ان على لي غاز راه كومبريسيبل اي اكسبونسيبل. ملي غندفع البيستون الفوليوم غينقص ولا بريسيون غيتزاد. ملي غنجر البيستون على برا هاد الفوليوم غيتزاد غيكبر ولكن لا بريسيون غادي ينقص. Exercice 3. Ahmed, chimiste, remarque que 2 flacons ont perdu leur étiquette. Il décide d'identifier les liquides à l'aide de la masse volumique. Le flacon A contient 250 ml. Le flacon B contient 330 ml. Les 3 flacons ont une masse à vide de 131 grammes. هذوك les 3 flacons بحال بحال. الاولى للثانيه الثلاثه كلهم لا ماس افيد، لا ماس ديالهم هي 131 غرام. الوغ شنو وقع؟ احمد هو واحد كيميائي ولكن شنو وقع ليه؟ واحد دو فلاكون اون بيردي لور اتيكيت. هذوك لي فلاكون اللي داير فيهم بعض المحاليل كاتب الاسماء ولكن دوك الاسماء تمحاو. الوغ شنو قرر؟ انه باش يعاود يعرف هذوك الليكيد اللي كاين في هذوك لي فلاكون اللي في القرعات. شنو دار؟ قال غنعتمد على لا ماس فوليميك. لا ماس فوليميك هي لا ماس كتقسم على الفوليوم. لو فلاكون A contient 250 مليلتر. فلاكون A فيها 250 مليلتر. لو فلاكون B فيها 330 مليلتر ديال داك الليكيد. Les 3 flacons ont une masse à vide de 131 غرام. القراعي الثلاثه فيهم 131 غرام ولكن افيد خاويين. Ahmed pose successivement les flacons contenant les liquides inconnus sur la balance et relève les masses suivantes. Ahmed شنو دار؟ خدا هذوك لي فلاكون ودار فوق البالونس. بالنسبه للفلاكون A لقى لا ماس توتال. ملي كنقول لا ماس توتال يعني راه الفلاكون فيه واحد ليكيد. الوغ راه هاد 506 غرام ديال اش؟ راه ديال الفلاكون مع الليكيد. و ام بي هاد 392 غرام ديال الفلاكون مع الليكيد. Alors قالك الكالكول لا ماس فوليميك de chaque liquide. Alors concernant liquide flacon A. flacon A غنحسبوا لا ماس فوليميك ديالها. flacon A c'est mieux on écrit en majuscule on كبروا لا طاي شويه. Alors نكالكيليو لا ماس فوليميك ديال فلاكون A. بعدا باش نكالكيلي لا ماس فوليميك خصني لا ماس ديال الليكيد. لا ماس ديال الليكيد شحال؟ عندنا حنا 506 غرام ديال الفلاكون مع الليكيد وديجا الفلاكون هي 131. الو غنشد هذيك هذاك ام ا ام ا ولا دات ام ا ام ا دات لا ماس دو ليكيد. اذا نحسب لا ماس ديال ليكيد ديما فلاكون لا ماس دو ليكيد اي هي 506 moins 131 égale 506 moins 31. 6 moins 5 moins 1 c'est 5 et 50 moins 13 c'est 307 qui sta 3 0 باش تعطينا 4. alors c'est 400 50 voilà 50 ناقص 13 40
6 ناقص 1 5 0 ناقص 7 إذا 10 ناقص 7 3 فوالا هي هادي غرام. إذا هي 375 مفيلي ديال الكالكولاتريس. هادي شناهي لا ماس ديال ليكيد. الوغ شنو غنديرو دابا؟ غنحسبو لا ماس فوليميك. لا ماس فوليميك إيكالا لا ماس sur le volume، يعني divisé par le volume، divisé par le volume. شحال كتساوي لا ماس؟ 375 اللي غنقسمو على الفوليم. شحال في لاكون ا؟ 250 250 اللي غتعطينا. نمشيو نجبدو الكالكولاتريس دروك. كالك نتأكد تا من الأولى. سي 506 506 moins 131 voilà égale à 375 divisé par 250 égale à 1.5 égale à 1,5. 1,5 شنو؟ عندي الجرام وعندي المليلتر. الو جرام بار مليلتر. مزيان. هذا كونسيرنون فلاكون ا. نمشي لفلاكون بي نكوبي هاد نيت. فلاكون بي اول حاجه نكالكيليو لا ماس دو ليكيد. هي عندنا لا ماس 392. الوغ 392 moins 131 تعطيني 2 moins 1 c'est 1. 9 moins 3 c'est 6 et 2 moins 1 c'est 1. فوالا. اذا نحسب لا ماس ديال الليكيد الثاني. عندنا 100 عندي 300 100 فوالا نسيت 392 غنقص منها 131 تعطيني 261. غنتأكد. فوالا 2 ناقص 1 هي 1 9 ناقص 3 هي 6 3 ناقص 1 هي 6. الوغ ملي غنمشي هنا نحسب لا ماس فوليميك بيان سور ديال هذا الليكيد ا وهذا ليكيد بي. فوالا لا ماس فوليوم ديال ليكيد ا هي 1.5 غرام بار مليلتر. لا ماس ديال الفوليوم بي ديال ليكيد بي هي شحال قلنا 261 ديفيزي بار شحال كان عندنا في الحجم شحال 330 شحال عطينا 261 اللي غنقسموها على 330 عطاتني شحال 0.79 غرام بار ميلي لتر. فوالا شنو درت؟ نجيب هذا هنا. فوالا. الوغ شنو قال لك؟ قالك identifie chaque liquide. alors identifie هذيك الليكيد. liquide A c'est le voilà نمشي من لا ماس فوليوم liquide عطاني 1,5 c'est trichloroéthylène. trichloroéthylène. alors le liquide A c'est le chloroéthylène. Et le liquide B c'est le méthanol. alors من لا ماس فوليميك نقدر نعرف هاد ليكيد. ليكيد A هو تريكلوريتيلين وليكيد B هو الميثانول. الوغ نتمنى يكون الشرح ديال هاد المراقبة المستمرة وصل لكم ونتمنى تكونوا فهمتوا مزيان. الى اللقاء في تصحيح اخر ان شاء الله.